مع هذه السخانه والحمان ما يليق لكم غير هذه الوصفة تاع الايس كريم، سهلة مهله بزاف، بنينه وتبرد على القلب، بزوج تاع الاذواق وبطريقة مختلفة، وكل ذوق راح ينسيكم في الزوج. واحد القوام كريمي وخفيف وبزاف بنين. سجلوا عندكم الوصفة وجربوها. اول حاجة جيبوا ال hachoir وحطوا فيه 800 غرام تاع الفاكهة اللي تكون مجمده. انا استعملت ال banane اللي كنت congelé تو وال mangue ثاني. باش نعززوا الذوق تاع les fruits راح نضيف هنا ال fourrage تاع fruits، راح نستعمل les fruits exotiques، يعطيكم واحد البنه والحلاوه بزاف هايلة. ومن بعد راح نضيفوا هنا كاس ناقص مغرف تاع la poudre chantilly. وهادو هما المكونات. دروك ما بقى علينا غير نروحوا نرحوهم مع بعض، ونجيبوا هنا ربع كاس تاع الحليب اللي يكون بارد ولا تاع الماء، ونضيفوا تدريجيا حتى نتحصلوا على القوام اللازم. وشوفوا لي القوام كيفاش يجي بعد ما يترحى، يجي القوام تاعو كريمي وبزاف هايل و surtout بزاف بنين. تقدروا ديروا هذه الطريقة مع اي نوعية تاع فاكهة. نفرغوا الايس كريم في العلبة وتقدروا تزينوه بال fourrage تاع fruits، كما تقدروا ديروا قطعه تاع فواكه ودخلوا congèle واحد 4 سوايع. بالنسبة للايس كريم تاع الشوكولا راح نحتاجوا كريمة سائله 35% مادة دسمه، نحطوا هنا حوالي 500 غرام ونضيفوا عليها 200 غرام تاع حليب مركز محلى. نخلطوهم بال batteur ولا بال pétrin حتى نتحصلوا على هذا القوام. دروك واش راح نضيفوا عليهم؟ نجيبوا زوج مغارف تاع الكاكاو، اختاروا يكون نوعية جيدة، ونزيد عليهم 150 غرام تاع chocolat noir اللي كنت ذوبتها وخليتها تبرد شوية، ونروح نضربوا كلشي مع بعض حتى نتحصلوا على هذا القوام. كيف كيف نفرغوهم في علبة ونروحوا نزينوهم بواش حبيتوا. تقدروا ديروا مكسرات، تقدروا ديروا pâte à tartiner ولا شوكولا ولا كيما تحبوا نتوما. انا كنت درت هذو les noisettes اللي مغلفين بالشوكولا، درت ثاني les pépites chocolat، وكما قلت لكم تقدروا تزينوا باش تحبوا. نخلوه يبرد مليح في الثلاجة حتى يتماسك مليح، ونروحوا نقدموا الايس كريم تاعنا وشوفوا لي القوام تاعو كيفاش يجي. في زوج يجوا بنان، بصح انا عجبني هذا تاع les fruits، يجي بنين اكثر واكثر. تحسوا هكذا راكم تاكلوا فيه حاجة fraîche وبزاف بنينه و surtout ناقصه حلاوة. نقدموا تاع الشوكولا بنفس الطريقه، والتزيين من الفوق تقدروا ديروا واش تحبوا. وهذه اسهل وصفه تاع ايس كريم ممكن تجربوها. ما تنساوش تجربوها وتبارطاجوها.